أصلا أنت تتحدثين في واحد من أهم علوم اللغة وهو علم اللسانيات، وفيه فرع يدرس الفرق بين اللهجات المتقاربة. نحن في بركان نقول كذا ولا نقول كذا، يساوي علم اللغة. Alors ما كنتش عارفه هذه المعلومه، ولا كانت صحيحه شكرا بزاف. انا والله الا درتها غير ضحك ولعب. شتي وحدين كيديروا هكا اللهجة ديال فاس، اللهجة ديال مكناس، اللهجة ديال طنجه، الشمال وكذا. قلت لا، علاش لا ما نديرش ديال اقليم بركان؟ ايوا بدينا فيها وكذا. راكو شفتوا الخوت، طلع لي ال compte بها، سبحان الله. والله ما كنت ناوية ندير بها لا buzz لا حتى شي حاجه، ومي شفت الناس عجبتهم كملت فيها، وبقاو لي شي كلمات غادي نديرهم ونبقى نهضر على الثقافة ديالنا ولا التقاليد ديالنا. اصلا هادشي اللي كيميز المغرب، راه سبحان الله بحال المغرب.